السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين يسألون عن دور ومهمة الضامن أو سبونسر بالولايات المتحدة الأمريكية. إذا هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج فلا بأس أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة. هذا كله لكي تعم الفائدة، ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذا هناك تساؤلات مهمة تطرح عن الضامن أو الكفيل ودوره لكي يضمن أو يكفل الشخص المراد لم شمله بأمريكا. سنقدم لكم معلومات مهمة عن الضامن أو الكفيل بأمريكا لكي تعرفوا ما هو المطلوب منكم قبل تقديمكم على طلب معاملات لم شمل لأهلكم بالولايات المتحدة الأمريكية. أولا، لازم أن نجد الضامن العمر يتوافق مع الشروط المطلوبة الموضوعة من طرف قانون الهجرة الأمريكي. وبالنسبة للعمر الذي ممكن أننا نقدم به كضامن أو كفيل بالولايات المتحدة 21 سنة وما فوق. ولازم كذلك أن نجد يعني الضامن أو الكفيل مقيم دائم بأمريكا، أي مقيم قانوني متحصل مثلا على الجرين كارد كإقامة دائمة، أو لديه الجرين كارد مع الجنسية الأمريكية. كذلك لازم أن نجد بأن دخل الضامن أو الكفيل يتجاوز نسبة 125% بنسبة أعلى من عتبة الفقر التي يسري فيها قانون قبول الطلب بالنسبة للضامن إذا أراد ضمان شخص سواء من أفراد عائلته أو صديقه مقرب. كذلك يجب أن يلتزم الضامن بكل ما هو مطلوب منه من جميع الجوانب، أي يجب الامتثال واحترام كل ما هو مهم وموضوع لدى قانون الهجرة الأمريكي المتعلق بالضامن أو الكفيل، وهذا أكيد بإثبات المطلوب منه على كل الأصعدة. ونؤكد على الدعم الكافي للدخل يستوفي الشروط، أي دعما كافيا للشخص المراد لم شمله إلى الولايات المتحدة الأمريكية. ونؤكد على الدعم المالي، وهذا للتأكيد. نقطة كذلك مهمة: في حالة أن هناك تقديم طلب معاملات لم شمل عائلي من طرف المهاجر الذي هو الضامن الأساسي والمعني بالأمر، ووجدنا بأن دخله ليس كافيا ولا يستوفي الشروط، ففي هذه الحالة قانون الهجرة الأمريكي يخول للمعني بالكفالة أو الضمان أن يستعين بضامن آخر لأجل إتمام الشروط المطلوبة للضامن المقبول. نسميه للتأكيد بالضامن المشترك الذي نستعين به في حالة أن دخلنا لا يستوفي الشروط لكي نكفل أو نضمن شخص من العائلة. وأكيد لأجل إتمام إجراءات كفالة الشخص بالولايات المتحدة الأمريكية لازم على الضامن أن يعرف ما له وما عليه وما هو المطلوب منه قبل تقديم طلب معاملة لم شمل أهله بأمريكا، لكي تتم الأمور بخير بدون عرقلة، بدون توقف، بدون أي مشكل للملف الذي نقوم بتقديمه لدى مصالح الهجرة بأمريكا. إذا للتأكيد من جديد ممكن لنا أن نستعين بمساعد لنا لكي نتمم الدخل المطلوب لتقديم طلب معاملة لم شمل أهلنا بالولايات المتحدة الأمريكية، وهذا مخول لكم سواء قدمتم للزوجة أو الأبناء أو الإخوة أو الوالدين. ليس هناك من مشكل، وقانون الهجرة الأمريكي يخول لكم هذا، لأن هناك بعض المهاجرون دخلهم لا يكفي لتقديم طلب معاملة لم شمل لأهلهم. إذن قانون الهجرة قد يخول لكم أن تستعينوا بشخص آخر سواء قريب أو شخص مثلا صديق لكم بأمريكا. فقط لازم أن نجد
أنه تستوفي الشروط فيه لكي تتم الأمور بسلام بدون عرقلة بدون مشكل للطلب المقدم أكيد لدى مصالح الهجرة بالولايات المتحدة الأمريكية. أما عن المشكل الذي يقع فيه بعض الأشخاص المقدمون على طلبات هجرة وعندهم مشكل الضامن، سواء الدخل غير كافي أو أن الضامن لا تستوفي فيه الشروط، فنؤكد الملف يتوقف رغم هذا المشكل ويظل ساري المفعول لدى مصالح الهجرة بأمريكا. فقط يجب أن يعلم الشخص المعني بملفه بأنه ضروري أن ينتقل إلى إجراء إداري، فرضا إن حصل على موعد للمقابلة، أو أن الملف في حالة لا زال لدى مصالح الهجرة سيقع تأخير وتعطيل وتأجيل للموعد إلى تاريخ غير مسمى، ريثما يتم إحضار إثبات مستندات تتعلق بالضامن بأمريكا، ولازم هذه المستندات نجدها مكتملة، وهذا للتأكيد. ونؤكد بأن الملف لا يلغى في كل الأحوال، ولكن يجب الاشتغال على تحضير كل ما هو مطلوب متعلق بالضامن تفاديا للتأخير، وكذلك لتعطيل مسار ملفاتكم لدى مصالح الهجرة بأمريكا. نؤكد بأنه ممكن للضامن في حالة تستوفي فيه الشروط مكتملة أن يقوم بكفالة الشخص المراد لم شمله بأمريكا، ونحسبه فردا من الأسرة أو العائلة. وهناك الضامن الثاني في حالة أن الضامن الأول لا تستوفي فيه الشروط مكتملة، فنسميه بالضامن المشترك، الذي ممكن أن نستعين به لأجل إكمال الشروط التي تستوفي لإتمام لم الشمل بدون أيها عرقلة وبدون أيها مشكل أو خلل، سواء كان هذا الضامن المشترك يعيش في نفس العنوان أو السكن أو في عنوان آخر، هذا لا يمنع. المهم هو أنه يقوم بإتمام الشراكة لضمان الشخص المراد لم شمله لدخول أمريكا بسلام بدون أيها مشكل، سواء كان هذا الشخص المشترك الذي نستعين به كإتمام الشروط المستوفية سواء كان صديقا أو فردا من العائلة، هذا لا يمنع. ونؤكد بأن الضامن ليس هو المستضيف، هذا للتأكيد. الضامن هو الذي قد يضمن الشخص ماليا من كل الجوانب، أما المستضيف فهو شخص ممكن أن يستضيف الشخص باستقباله في سكنه مثلا، وممكن أن الضامن في نفس الأحوال يستقبله في مسكنه وكذلك يكفله ماليا، هذا للتأكيد. إذا نؤكد من جديد لتصحيح بعض المفاهيم: الضامن هو الذي يكفل الشخص من جميع الجوانب، سواء ماليا دعما مالي أو سكنا إلى غير ذلك. وأكيد مهمة الضامن قد تنتهي صلاحيتها عندما ينتهي المهاجر المراد لم شمره من تسوية وضعه لأجل أن يستقل لوحده. ونؤكد قد يتحصل أكيد على الجرين كارد التي تعنى بالإقامة الدائمة بالولايات المتحدة الأمريكية، ممكن أنه قد يستقل في سكن لوحده، ممكن أن يجد عملا. إذن للخلاصة: الضامن يجب أن تستوفي فيه جميع الشروط المنصوص عليها والمعمول بها قانونيا لدى قانون الهجرة الأمريكي لأجل إتمام المهمة بأمريكا بسلام ونجاح. بالنسبة للأشخاص الذين نحسبهم من المهاجرين الجدد، في حالة الضامن تستوفي فيه الشروط مكتملة، سواء كان قريبا من العائلة أو صديقا مقربا، فالتأشيرة تمنح بسلام ونجاح، وطلب الهجرة الذي يخصكم يمر بنجاح، ممكن أنكم تتحصلوا على التأشيرة 100%. أما في حالة الضامن لا تستوفي فيه الشروط المطلوبة، أكيد المعاملة لن تنجح إلا في حالة تصحيح مكامن الخطأ لأجل الوقوف على ضامن ينجح مسار طلب المعاملة التي تخصكم، وهذا
للتأكيد. إذن قبل تقديمكم على طلبات هجرة إلى الولايات المتحدة اعلموا بأن الإثبات المطلوب والمتعلق بالضامن هو ضروري، وبدون إثبات ضامن تستوفي فيه الشروط أكيد ستجد مشكل، وهذا أكيد وممكن أنه لن تفلحوا في الحصول على التأشيرة. إذن قبل التقديم، سواء قدمتم لوحدكم أو قدمتم عن طريق محامي هجرة، فلازم أن تشتغلوا بثوابت على المستندات المتعلقة بالضامن قبل تقديمكم على طلب معاملات لدى مصالح الهجرة. وإن شاء الله نتمنى لكم التوفيق. وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أيها برنامج في القناة، فممكن أن تقوموا بوضع تعاليق عبر القناة كأسئلة، وإن شاء الله ستجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي ينتشر الفيديو على نطاق واسع ولكي تعم المعلومة. وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.